Audio Jungle. Audio Jungle. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أعزائي التلاميذ في حصتنا لنهار اليوم. حصة نهار اليوم تتضمن معادلة المماس. كيفاش؟ حنايا في الرياضيات ماشي دائما يكون السؤال مباشر، ماشي دائما يقول لك عين معادلة المماس فرضا عند نقطة ذات الفاصلة x صفر، إنما السؤال يقدر يجي بعدة صيغ اللي غادي تشوفوهم مثلا في السجيات تاع البكالوريا ولا في مواضيع الفروض والاختبار. من بين هذه الحالات غادي نتعاملوا مع حوالي 6 حالات ولا 7 حالات. الحالة الأولى اللي هي الحالة الأصلية اللي تعرفوها واللي قريناها في الحصص الماضية، شي يقول لك اكتب معادلة المماس للمنحنى CF عند النقطة ذات الفاصلة x صفر. هنا واش يدير؟ عندي فرضا دالة وعندها تمثيل البياني تاعها، وكاين مماس راه يمسها في واحد النقطة، ديك النقطة الفاصلة تاعها شحال؟ x صفر. شي يدير؟ يعطيني قيمتها 2 ولا 3 ولا 0 ولا ناقص 1، ما يهمنيش، ويقول لي اكتب معادلة المماس. كيفاش نكتب معادلة المماس؟ نكتب القانون اللي نعرفه اللي واش يقول y تساوي f فتحة ل x صفر هذيك اللي عطاهاني مضربة في x ناقص x صفر زائد f ل x صفر، ونعوضوا قيمة x صفر اللي حسبناها ونصيبوا معادلة المماس. وهذه يا جماعة نحاولوا نسموها الحالة الأصلية. علاه؟ خاطرش كاع الحالات اللي غادي نديرهم مرتبطين بها. C'est bon؟ صح. نديروا مثال عليها. مثال عليها واش يقول؟ f دالة معرف على R B، f ل x تساوي x مربع زائد 2، دالة كثير حدود معرف على واش؟ R، تقبل الاشتقاق على R. السؤال مباشر direct، عين معادلة مماس T وين؟ عند النقطة ذات فاصلة x صفر شحال تساوي؟ ناقص 1. كما العادة نكتب القانون direct، y t تساوي f فتحة x صفر مضروبة في x ناقص x صفر زائد f ل x صفر. هذه الأولى. مرة زوجة اش نديرو؟ نكتبو القانون، بصح اش نديرو؟ نعوضو قيمة x صفر، y t تساوي f فتحة ل ناقص 1 مضروبة فاش؟ x ناقص هذه تاع القانون، والناقص تاع الواحد هذيك شحال تولي؟ زائد 1 زائد f لناقص 1. كتبنا معادلة القانون في الصفة العامة تاعها. هنايا اش نديرو؟ نروحو نعاينو f فتحة لناقص 1. f فتحة لناقص 1 كيفاش نعاينوها؟ أول حاجة نعاينو f فتحة ل x. f فتحة ل x شنو راه يقولنا هنايا؟ راه يقولنا روحو للدالة واشتقوها، x مربع زائد 2 كي اشتقوها شنو تعطينا؟ 2 x. يستلزم f فتحة لناقص 1 شنو تساوي؟ شنو راه يقولنا هنا؟ راه يقولنا في بلاصة هذا ال x نعوضو ناقص 1. صافي، ناقص 1 في 2 شحال تولي؟ ناقص 2. f فتحة لناقص 1 رانا وصلنا شحال؟ ناقص 2. نروحو نعاينو f لناقص 1. شنو راه يقول لي هنايا؟ هذا الناقص 1 نعوضوه في الدال، شنو تولي؟ ناقص 1 مربع زائد 2 تساوي ناقص 1 ونربعوه تعطينا 1 زائد 2 شحال؟ 3. رانا وصلنا f لناقص 1. هذا كملوا المجاهيل تاعنا. نروحو نكتبو y t تساوي f فتحة لناقص 1 شحال وصلنا؟ ناقص 2. ناقص 2 مضروبة في واش؟ x زائد 1. هاي وين؟ زائد شحال؟ في ناقص 1 اللي صنعها شحال؟ 3. يستلزم y t تاعنا شنو تساوي؟ شنو نديرو هنايا؟ نروحو ننشرو ناقص 2 في ال x تولي ناقص 2 x، ناقص 2 في الواحد تولي ناقص 2 زائد 3. صافي، y t تاعنا شنو تساوي؟ ناقص 2 x تولي كيما راهي ناقص 2 وزيدو لها 3 شحال تولي؟ ناقص ولا زائد 1 عفوا. هاي هذه هي معادلة المماس تاعنا في الحالة الأصلية ولا في الصفة اللي نعرفوها حنايا واللي قريناها من قبل. نروحو للحالة الثانية. الحالة الثانية فين عندها علاقة بالحالة الأولى. كيفاش؟ الحالة الثانية شنو يقول؟ اكتب معادلة المماس للمنحنى عند النقطة ذات الترتيبة. يا جماعة هنا شرع عطانا ترتيبة، ولا شنو نحتاج في القانون تاعي؟ فاصلة. مادام عطاني ترتيبة معناتها نروح نحوس على واش؟ على فاصلة. كيفاش نحوس على الفاصلة؟ نروح نحل المعادلة f ل x صفر شنو تساوي؟ y صفر. كي نسيبو قيمة x صفر نعاودو نرجعو للحالة الأصلية تاعنا. مثال f دالة معرفة على R B، R معادل 1 B، f ل x تساوي 1 على x ناقص 1. واش قلنا؟ عين معادلة مماس T عند النقطة ذات الترتيبة y صفر شنو تساوي؟ 2. حنايا ها f ل x صفر، اش راه يقول هنا؟ معناتها ال x صفر هذه المجهولة اللي نحوس عليها، كي نروح نعوضها في الدالة f شنو نصيب؟ نصيب ال y zéro اللي راه عاطي. معناتها اش نروح ندير؟ f فتحه ل x صفر، f فتحه عفوا f ل x صفر ستساوي 2. يستلزم اول حاجة اش نديرو؟ ها هي وين f ل x صافي 1 على x صفر ناقص 1، اش نديرو؟ يساوي 2. باش نحلو معادلة كيما هذه هنا راه على 1، جداء الوسطين يساوي جداء الطرفين، صافي اش تولي لي؟ 2 مضروبة في x صفر ناقص 1 تساوي 1 في 1 اللي هي 1. يستلزم 2 x صفر ناقص 2 تساوي 1، ناقص 2 تجي للجانب الثاني اش تولي لي؟ 2 x صفر تساوي 3. يستلزم x صفر تساوي 3 على 2. صبت القيمة تاع x صفر. نروحو دروك نعينو معادلة المماس. معادلة المماس اش تقول؟ y t تساوي f فتحة ل x صفر في x ناقص x صفر زائد f ل x صفر. y t تساوي f فتحة x صفر شحال حصلناها؟ 3 على 2 نضرب x ناقص x صفر اللي هي شحال؟ 3 على 2 زائد f تاع من 3 على 2. نبدأ أول حاجة بهذه صح، باش نعينو f فتحة ب 3 على 2 لازم نعينو أول حاجة f فتحة ل x. f فتحة ل x معناتها نروحو نشتقو ال f. ها هي من ال f راهي مكتوبة بالشكل 1 على دالة، 1 على دالة كيفاش نشتقوها؟ ناقص 1 على x ناقص 1 للكل مربع. يستلزم نحسبو f ل 3 على 2، f فتحة عفوا ل 3 على 2 تساوي ناقص 1 على 3 على 2 ونقصو منها 1 لكل اس 2 تساوي. نتوما راه عندكم ال calculatrice تحسبوها، حنايا راه مكتوبة على 1 صافي نضرب هنا في 2 ونضرب هنا في 2، شنو تولي لي؟ ناقص 1 على 3 على 2 نقصو منها 2 على 2 تعطينا 1 على 2 اس 2، صافي تساوي لنا ناقص 1 على 1 على 4. معناتها f فتحة ل 3 على 2 تساوي لنا ناقص 4. هاي والله صبنا f فتحة ل 3 على 2. اش نروحو نديرو دروك؟ نعينو f ل 3 على 2 تساوي 1 على 3 على 2 ناقص 1 تساوي 1 على 3 على 2 كي نقصو منها 1 تعطينا 1 على 2، 1 على 1 على 2 تساوي 2. هكا راني صبت قيمة تاع من f 3 على 2. اش نروحو نكتبو؟ معادلة المماس y t تساوي f فتحة ل 3 على 2 اللي هي شحال؟ راهي ناقص 4. هاي نضربوها في x ناقص 3 على 2 زائد 2 اللي هي f ل 3 على 2 تساوي شحال تولي لي؟ ناقص 4 x زائد 12 على 2 زائد 2، 12 على 2 6، 6 ونزيدو لها 2 8. إذن معادلة المماس تاعنا هي شتاهي؟ تستلزم y t تساوي ناقص 4 x زائد 8. هذه هي معادلة المماس. نروحو الثالث حالة. ثالث حالة شنو قلنا؟ بين أنه يوجد مماس أو أكثر. سطروا على هذه مماس أو أكثر، ممكن 1 ممكن 2 ممكن 3 ممكن 4 إلى آخره. للمنحنى C un ميله، سطروا على ميله يساوي A. أول حاجة شرح عطينا هنا ميل، شرح عطينا الميل تاع المماس، وميل المماس هو شنو؟ هو f فتحة ل x صفر اللي نعرفوها صح. أول حاجة شنو نروحو نديرو؟ نحل المعادلة f فتحة ل x صفر شنو تساوي؟ A. كي نحلو المعادلة ممكن نسيبو حل، ممكن نسيبو حلين، ممكن نسيبو ثلاث حلول. معناها. عدد الحلول هو نفسه عدد المماسات. إذا صبنا حل واحد معناتها كاين مماس واحد، إذا صبنا حلين معناتها كاين زوج مماسات، إذا صبنا ثلاثة معناتها ثلاث مماسات. كي نحلوا المعادلة ونعينوا قيم x تاعنا، كي نعينوا قيم x نرجعوا للحالة الأصلية تاعنا. نديروا مثال تاعنا، شا قالنا؟ f دالة معرفة على R B، f ل x تساوي x مكعب ناقص 2 x. السؤال شا قالنا؟ بين أنه يوجد مماس أو أكثر ل C f ميله ميل المماس شكون هو؟ f فتحة ل x صفر، شو يساوي قلنا؟ يا أستاذ f فتحة ل x صفر شو تساوي؟ اللي هو واحد. معناتها شنو نروح نديرو؟ نروحو نشتقو الدالة، ها هي الدالة تاعنا، كي نشتقوها شو تولي؟ تولي لي 3 x مربع ناقص 2، أيوا 3 تهبط وأس ينقص بدرجة تولي 3 x مربع ناقص 2، بصح حنا خاصنا f فتحة ل x صفر معناتها 3 x صفر مربع ناقص 2 شو تساوي لي؟ واحد. يا أستاذ شنو ندير هنا؟ إما نجيبو الواحد من نجمعوه ولا نطرحوه مع اثنين هذه ونخدمو باش بالمميز، ولا نخدمو بالطريقة هذه ما جاي في طرف معاني في طرف، تولي 3 x مربع تساوي واحد، ها هنا ناقص 2 كي تجي الأخرى تولي زائد 2، صافي شنو تولي لي؟ 3 x مربع شنو تساوي لي؟ 3. يستلزم x مربع تساوي 3 على 3 واللي هي شحال؟ واحد. يستلزم x إما x تساوي واحد إما x تساوي ناقص واحد. x صفر حنا جماعة، x صفر صح. شحال صبنا من قيمة؟ قيمتين. مادام صبنا قيمتين معناتها هنايا راه كاين مماس نسموه فرضا T واحد، وراه كاين هنا ثاني مماس آخر نسموه T اثنين. صح يا جماعة؟ صح. نبداو باش y T واحد تساوي فتحة ل x صفر اللي هي شحال؟ واحد مضروبة في x ناقص واحد زائد f ل واحد. صح يا جماعة؟ صح. y ولا البداية باش تكون f فتحة لواحد. صح. f فتحة ل x شحال تساوي؟ هاي 3 x مربع ناقص 2. يستلزم f فتحة لواحد شحال تساوي؟ معناتها راه يقول لي عوض هنا واحد، أهو واحد ونربعوه تعطينا واحد، نضربو في 3 3، 3 ناقص 2 تعطينا واحد. دونك نعطيكم ثاني فكرة واحدة، هذه الأولى. صافي جماعة، نروحو دروك نحسبو f لواحد. معناتها اش راه يقول لي؟ راه يقول لي هذا الواحد عوضو وين؟ في الدالة، نعوض الواحد هنا، واحد أس 3 تعطينا واحد، ناقص واحد في 2 تعطينا 2، واحد ناقص 2 تعطينا ناقص واحد. رانا صبنا f لواحد. نروحو نعينو y T واحد تساوي f فتحة لواحد اللي هي واحد مضروبة في واش؟ وراي معادلة المماس هاي x ناقص واحد زائد ناقص واحد، صافي شنو تولي؟ ناقص واحد. يستلزم y T واحد تساوي أي حاجة في واحد يا جماعة تقعد هي x ناقص واحد، هاي هنا ونقص واحد شحال تولي؟ x ناقص اثنين. هذه هي معادلة المماس الأول. نروحو لمعادلة المماس T اثنين. y T اثنين شا تساوي؟ f فتحة لواش؟ لناقص واحد، ها هي وين؟ ناقص واحد مضروبة فاش؟ في x ناقص ناقص واحد شا تولي؟ زائد واحد زائد f لناقص واحد. صح. البداية باش تكون بهذه. صح. كملوا هنايا. f فتحة لناقص واحد، f فتحة ل x شحال صبناها؟ f فتحة ل x صبناها 3 x مربع ناقص 2. أنا شا خاصني؟ f فتحة لناقص واحد وغادي نسيبوها واحد. علاه ناقص واحد ونربعوه تعطينا واحد، نضربو في 3 3، 3 ناقص 2 تعطينا واحد. دروك شا باقي لنا؟ نعينو f لناقص واحد. شا راه يقول لي هنايا؟ راه يقول لي هذاك الناقص واحد وين نعوضوه؟ نعوضوه في الدالة هنايا، ناقص واحد أس ثلاثة تعطينا ناقص واحد، ناقص واحد ناقص اثنين تعطينا زائد اثنين، ناقص واحد زائد اثنين تساوي واحد، معناتها F ناقص واحد تساوي واحد. المعطيات كاملين متوفرين، معناتها y t اثنين تساوي F فتحة ناقص واحد اللي هي واحد مضروبة في x زائد واحد، هاي وينه، زائد F ناقص واحد اللي هي واحد، صافي y t اثنين شنو تساوي لنا؟ أي حاجة في واحد تقعد كيما راهي، x زائد واحد زائد واحد اللي راه عندنا شحال تولي؟ x زائد اثنين. هنا يا جماعة نعطيكم واحد الملاحظة، شو قال لي هنايا؟ بين أنه يوجد مماس أو أكثر لل C f ميله a يساوي واحد، معناتها هاد الحلول اللي غادي نصيبوهم كي نروحو نعوضوهم في المشتقة تاعنا لازم نصيبو الواحد، لاخاطش علاه راه قال لي، راه سبق لي وقال لي الميل تاعو يساوي واحد، وحنا شنو نعرفو باللي الميل هو ميل المماس هو شنو؟ هو F فتحة ل x صفر، معناتها كي غادي نحسب F فتحة لواحد نصيبها واحد، كي نحسب F فتحة لناقص واحد نصيبها واحد. انتهينا لنهار اليوم، الحصة القادمة نواصل مع بقية الحالات، وإلى اللقاء.